يلا معي على المطبخ. اليوم أكلة سريعة وسهلة، كنت مستعجلة كتير وما كان عندي وقت أبدا لأطبخ، بس قلت ما رح أحرمكم من صوتي ومن وصفاتي اليوم. وينهم العزابي وينهم ستات البيوت الجديدة اللي بدهم وصفة سريعة وسهلة ليقدموها لجوازهم أو لياكلوها ويستمتعوا بالطعم الطيب؟ رز وفول بتقدموها جنب صحن لبن وخيار أو جنب سلطة. بنكون مجهزين المواد، بربع ساعة بتكون خالصة معنا. بننقع الرز أولا لمدة 10 دقايق بماء فاتر، وبنقلي البصلة ليزهر لونه تقريبا، يصير لونه ذهبي، وبنحط اللحمة ومعلقة بهار ومعلقة 7 بهارات ومعلقة ملح وظرف ماجي. وبنكون مجهزين الفول، بدكم فول مفرز أخضر أو بدكم، نحن عنا في بالسوبر ماركت عند الألمان في مطاربين فول بتنباع. وبنحط الرز بعد ما نصفي من ميته، وبنحركه مع خليط اللحمة والفول، وبنغمره بمي سخنة، بس تغلى المي لكل كاسة رز كاسة ونص مي سخنة، وبس تغلي بنهديه لمدة 10 دقايق لربع ساعة، ورح يطلع غرام. وصحتين وألف عافية. لا تنسوا الاشتراك بقناتي.